እየሰመረ እንዲሆን የእስላም መንገዱ የሚያስተሳስረን የአላህ ገመዱ ወንድም እህቶች ለዚህ መዋደዱ አለመስማማትን ዛሬው ማስወገዱ ለአላህ ብሎ ብቻ በድህን መዋደዱ መከሩን ማዕቡዱ አሕመድ ሙሐመዱ ሰላምታ አብዛሉን እንድትዋደዱ ይሄ ነው ሐሰድን ከእኛም ቢያስወግድ አላ ኸይር ኸልቅ ሙሐመድ الهادي يا إخوة الإيمان يا أيها الأحباب يا نبي تزاز من مرحبا لدعوة خدمة الله قال النقبة يهونت وندموج نهنت لربه جبا جميع المسلمين شرقا ومغربا أطبقا كيازنا يا قمد محبا دين وحدانا وندن بالزنبل يا شهادتين هبالي بقال يا قبابال حقني قنبال يا صبر العدل على حبيبك محمد الهادي يا مؤمن تارك كولا والزمان بلال الحبشة عند فارس وسلمان إن أمزحن قريش وبين كروما انتنكر وحداته وديني قهل قلمان كي وتاكل بلا يسياسبوا لهم الله لنجي